بوتوكس وفيلر، غنقول لك بوتوكس فيلر من زمان ما درتش، مده هذه تقريبا عام وشي حاجه. Mais حاليا غير البشرة هي la peau كتلعب دور كبير. الا كانت la peau جميلة وزوينه، حتى الميك اب كيجي معاك، كلشي كيجي معاك. Donc la peau، بديت مع شركة جديدة ديال البشره، و vraiment شركة اللي ما شاء الله مصادقه عليها عالميا، والحمد لله بديت معاهم. وكما قلت لك، la peau ملي كتكون زوينة راه كلشي كيجي معاك، والقلب يكون زوين، هذيك هي كلشي. بوتوكس وفيلر، غنقول لك بوتوكس فيلر من زمان ما درتش، مده هذه تقريبا عام وشي حاجه. Mais حاليا غير البشرة هي la peau كتلعب دور كبير. الا كانت la peau جميلة وزوينه، حتى الميك اب كيجي معاك، كلشي كيجي معاك. Donc la peau، بديت مع شركة جديدة ديال البشره، و vraiment شركة اللي ما شاء الله مصادقه عليها عالميا، والحمد لله بديت معاهم. وكما قلت لك، la peau ملي كتكون زوينة راه كلشي كيجي معاك، والقلب يكون زوين، هذيك هي كلشي.